أبكي على شام الهوى بعيون مظلوم مناضل، وأذوب في ساحاتها بين المساجد والمنازل. رباه سلم أهلها واحمي المخارج والمداخل، واحفظ بلاد المسلمين عن اليمائن والشمائل. مستضعفين فمن لهم يا رب غيرك في النوازل، مستمسكين بدينهم ودماؤهم عطور الجنادل. رفعوا الأكف تضرعوا عند الشدائد والزلازل. يا رب صن أعراضهم ونفوسهم من كل قاتل، وقفوا دروعا حرة دون البنادق والقنابل. نامت عيون صغارهم واستيقظت نار المعاول. لا عاش قاتلهم ولا دامت له يوما أنامل، وعليه أصبح حوبة دمع الثكالى والأرامل. لله رب المشتكى، رب الأواخر والأوائل، والله فوق المعتدين، فوق الأسنة والسلاسل. وغدا يكون لأمتي صرح تزينه المشاعل. وغدا إذا الحق اعتلى حتما سيزهق كل باطل.